أعزائي المتابعين، إن شاء الله تكون بخير يا رب. اليوم راح أقدم لكم طريقة عمل الصمون بالبيت، وخليكم معنا طريقة العمل. هاي عنا كوب إلا ربع حليب، فاتر، نص كوب مي، معلقة سكر، معلقة الخميرة. راح نحركهم، وهي راح نحركهم بهذا الشكل. هاي خميرة فورية طبعا، ما راح نستنى عليها. وهاي 3 أكواب ونص طحين، وهاي عنا رشة ملح، معلقة صغيرة من الملح. هاي راح نحركهم طبعا، نعجنهم بهالشكل. عنا الزبدة، معلقتين من الزبدة ذايبة بدرجة حرارة المطبخ. وهاي حبايبي لمينا العجينة بهذا الشكل، صارت معنا هاي الطراوة وهاي السماكة مثل ما انتم شايفينها. طبعا هلا رح نحطها، نتركها لتختمر. هاي نحن دهنين هون بالزيت، دهنينها حمرها ونتركها لتخمر معنا. هلا بنغطيها ونتركها لتخمر، نتركها لتخمر معنا ونرجع لكم. وهاي حبايبي العجينة خمرت معنا. رح نلم العجينة بهذا الشكل. رشة من الطحين، هاي صارت معنا بهذه السمكة، حقيناها بهذا الشكل. رح نطويها هيك بهذا الشكل، نحطها من الأطراف، نرجع نقلبها. ندق الأطراف بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين. وهي رح نحطها بهذا الشكل.
على ورق الزبدة. هاي صارت عندنا بهذا الشكل. وهاي راح نمد الثانية بهذا الشكل نفس الطريقة. وهاي نسقط الثانية بهاي الطريقة، ندق الأطراف بهذا الشكل. راح نستمر نفس العمل. طبعا احنا ما راح نسويها مستطيل من هين، راح نسويها مربع. هي نفس الشيء راح نعملها. عملنا الثانية نفس الطريقة طبعا. وهاي هيك شكلناهم بهذا الشكل. هاي نحن حطينا بدال الغالب حطينا ورق الزبدة عشان ما يفلشوا معنا بهذا الشكل، يطلع منظرهم وحجمهم. هاي راح ادهنهم بالبيض. طبعا احنا حاطينه معلقة حليب. وهيك صاروا معنا جاهزين. هلا راح نحطهم بالفرن بالرف الاوسط، درجة الحرارة 180. وهاي بعد ما طلعناها بالفرن صارت بهذا الشكل. وعندنا بالزبدة هيك دهنة صغيرة. هاي بالشكل الحلو. طبعا سخنة بالساعة. وهاي بعد ما طلعناها بالفرن صارت بهذا الشكل. وعندنا بالزبدة هيك دهنة صغيرة. هاي بالشكل الحلو. طبعا سخنة بالساعة. هاي تحشي نصير جايش.